يا رب الإيد اللي بتفوت وتصلي على النبي وتكتبها بإيده، يا رب افتح عليه بركات السماوات والأرض، يا رب وسع رزقه، يا رب وين ما وجه وجهه بمشارق الأرض ومغاربها، يا رب اطرح البركة برزقه، اطرح البركة بماله، اطرح البركة بصحته، يا رب حقق كل أمنية عنده. كل إيد فاتت وصلت على النبي وكتبها بإيده وشهدت إيده عليه، يا رب تحرم جسده عن نار جهنم يا الله. والإيد اللي نشرتها يا رب توسع الرزق عليه، يمسك التراب يقلب ذهب. كل من نشر هذه الحلقة يا الله، يا رب هذه الدقيقة كل من نشرها يا رب انشر الرزق قدامه، انثر الرزق قدامه نثر يا الله. يا رب يا رب اجعل له من كل ضيق مخرج ومن كل هم فرج، وارزقه رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. كل ايد فاتت وصلت على النبي اللهم اجعل في وجهه نور وفي قلبه نور حتى قيام الساعة يا الله. يا رب بركة الصلاة على النبي حقق كل أمني. السلام عليكم.